الأساسيات الإسعافات الأولية شبيهة بالخريطة، إنك تمشي عليها، إذا مشيت عليها تتجنب الخوف. الإمرجنسي ميديكال سيرفيسز أو الخدمات الطبية الطارئة هي مو مهنة إنه ما يشتغل فيها إلا فلان اللي في الإسعاف. إيش هو الإمس؟ إيش هو؟ قسم الطوارئ جايك للبيت. الحلقة هذه تأتيكم بالشراكة مع أكاديمية أسعف، الأكاديمية اللي تقدم دورات في الإسعافات الأولية بشهادات معتمدة، تقدر تاخذها من أي مكان في العالم، يعني وأنت في بيتك تقدر تاخذها أونلاين، ويعطونك بطاقة مسعف، وعندهم شيء جميل اسمه الضمان الذهبي، إذا تشوف نفسك ما استفدت من الدورة بيرجعون لك فلوسك. في الرابط تحت موجود الموقع ورابط الأكاديمية. أهلاً وسهلاً بكم في حلقة جديدة من برنامجكم برنامج عبد الله ليش. أنا عبد الله العبدلي. اليوم إن شاء الله بنتكلم عن تخصص ممكن يكون غريب، ممكن يكون يخوف، ممكن يكون الكلام عليه كثير. تخصص يحفظ حياة الإنسان، تخصص أعتقد إنه بيهمنا كلنا كبشر، تخصص إنسان من الدرجة الأولى، تخصص طب الطوارئ، مع ضيفنا الكريم بندر الدلبحي. حياك الله بندر. أهلا وسهلا، حياك الله، سعيد بتواجدي معاك، وأمسي بالخير لحضرة الزملاء والزميلات خلف الشاشات. الله يسعدك. طيب، أولا من يكون بندر الدلبحي؟ ثانيا ليش بالذات طب طوارئ؟ بندر الدلبحي أخصائي إسعاف وطب طوارئ. الشيء اللي خلاني أدخل هذا التخصص هو إني واحد خواف، أخاف من إيش؟ إن أحد حولي يحتاج مساعدة تنقذ حياته وما أكون قادر إني أقدمها، فدخلت التخصص هذا. فكان دائما خوفي من جهلي يقتل غيري كان هو يلاحقني، والله الحمد الآن أخصائي إسعاف وطب طوارئ ومتمكن والله الحمد. فمن هنا تولدت الرسالة البندر بعد ما تخصصت في هذا التخصص، إنه صار الموضوع شخصي أكثر لتوعية الناس في الإسعافات الأولية وغيره، وهو امتداد من مهام هذا التخصص إن احنا نوعي الناس على الإسعافات الأولية ونشيل من عندهم هذا الخوف اللي أحيانا ممكن يتملك منهم. بندر، أنت لسه تخاف ولا راح الخوف؟ خلاص طاحت هيبته، ما عاد له كرت. اوكي. اي، فبس الخوف هو موجود احيانا، بس خوف من ايش؟ يعني ما تخاف انك تجي متاخر، تخاف انك ما تكون موجود، تخاف انك تنسى او ان الناس اللي يكونون حول ذاك الشخص غير مدربين. هذا الشيء المقدور عليه بسيط، يعني صار الوضع الحين بعد سنوات الدراسه ما صار هو الخوف او ذيك الرجفه، لا انا ما اقدر اسوي شيء، لا خلاص متمكن، صرت متدرب انك كيف انت تسعف الشخص اللي قدامك. فمثل ما ان هذا الخوف او تخصص هذا الناس اللي فيه من رسالتهم ايضا انهم يقوون الناس اللي حولهم او منا ويمكنونهم منا. انا جدا معجب صراحه في اللي انت سويته. تصور ان الخوف يقتل انبل واجمل ما في الانسان. يمكن كلنا كبشر نخاف، لكن انت على حد علمي الآن أنك قاعد تدرب الناس كيف يصيرون مسعفين، وعندك أكاديمية ما شاء الله. صحيح الكلام هذا؟ الحمد لله. هنا تولدت رسالة التوعية الإسعافية. الإمرجنسي ميديكال سيرفيسز أو الخدمات الطبية الطارئة هي مو مهنة إنه ما يشتغل فيها إلا فلان اللي في الإسعاف ولا اللي في المركز المرحل اللي بتجي الاتصالات. ترى الشخص اللي غير متخصص اللي أيا كان تخصصه هو ضمن نظام الخدمات الطبية الطارئة. شفت الشارع اللي يسوق راح يجيب تميس لهله ياكل نص كذا في الطريق، شاف سيارة حادث يساره، فبمجرد انه كان موجود في مكان الحادث هذا الشخص دخل في نظامنا الخدمات الطبية الطارئة. هذا الشخص هدفنا انه يكون مؤهل للإسعاف، لانه هو راح يكلم مين؟ راح يطلب الإسعاف. فمن مهمتنا في نظامنا الإمرجنسي ميديكال سيرفيسز ان العامة الناس كمجتمع يكونوا مؤهلين ومتمكنين من الخدمة الطبية الطارئة، وتم تصميمها لهم بطريقة مبسطة، يعني أولاً وأخيراً مو حاجة صعبة كثير يعني. طيب، خلينا نقول كشخص عادي ودي أصير مسعف، أقدر؟ لا، تقدر تصير مسعف لأن كلها مثلاً أبي أعلمك حاجة كيف إذا صار كذا سوي كذا، إذا صار كذا
سو كذا. قصدك مهارة يعني؟ إذا شفت البني آدم والكائن البشري اللي قدامك مصاب بحاجة معينة، تعامل معاه بالطريقة الفلانية. هذه باختصار. دائما لما أقوله بصير مسعف يفكر إنه في تفاصيل كثير، في معلومات طبية كثير، الموضوع معقد، الموضوع لازم أسوي أشياء كثير. هو باختصار الإسعافات الأولية مع الزمن تم تبسيطها إن الشخص العادي يقدر يفهمها بسرعة، يحفظ مهاراتها بسرعة. كثير من مهاراتها تقدر تتعلمها عن طريق الفيديو حتى. فتم تبسيطها لدرجة أن الشخص يقدر يتعلمها من فيديو. أنا قد شفت لك فيديو زي كذا قاعد تعلم الناس أو تشرح لهم في الأكاديمية حقتك ولا؟ الواجب التوعوي للإسعافات الأولية هو في فيديوهات كثير، من واجب أن نوعيهم بشكل موجودة للكل. في الأكاديمية هي دورة إسعافات أولية معتمدة دوليا بشهادة وبطاقة مسعف أولي. ففي الأكاديمية خلال المنصة التعليمية الدورة تكون موجودة مرتبة في فيديوهات مشروحة بلغة عربية بسيطة. فتحصلني أقعد أمزح وأسولف فيديو كذا عشان المعلومة توصل. المهارات الإسعافية تم تبسيطها إنه من فيديو أنت تقدر تتعلمها. ففي الدورة هذه أو في الأكاديمية هذه الخدمة الإسعافية، المعلومة الإسعافية موفرة بشكل متكامل متجدد، بضمان ذهبي للشخص إن إذا ما استفاد يقدر يعني يسترد كل حاجة. أوكي. لأن الهدف الرئيسي قبل كل شيء نعلمك كيف تسعف. إذا أنت لاحظت إنك ما استفدت يعني تقدر عادي تطلع من الكورس. طيب أنا قل إني بشترك وما عندي أي مشكلة واثق، بس إني خاف إذا شفت حادث شفت دم. كيف تدري ليش تخاف؟ ليش؟ كثير بالعادة اللي يحضرون الدورات التدريبية اللي يقدمها أحيانا في ناس عندهم معلومات كثير عن السكر، عن الجلطة، عن الصرع، عنده معلومات لبكرة. أوكي. بس يرتبك قدام إذا جاي يسعف. ليش؟ لأنه ما عنده الأساسيات. أو لما يجي البراميدك أو الأخصائي الإسعاف في الإسعاف ترى عنده تشيك ليست هنا، عنده خطوات في راسه 1 2 3 4. بدونها معلوماتك هذه ما تستفيد منها شيء. فأنت كيف تجي الأساسيات الإسعافات الأولية كما هي موضحة إن عندك 1 2 3 4. ما ينفع تروح 5 قبل ما تروح 1 و2 و3 و4. الأساسيات الإسعافات الأولية شبيهة بالخريطة إنك تمشي عليها. إذا مشيت عليها تتجنب الخوف. ليش؟ لأنك أنت تعرف أنت وينك الآن. يعني كنت جاهل أو الإنسان عدو ما يجهل. غالبا تم تبسيط الموضوع جدا. أساسيات الإسعافات الأولية لو اتبعها أي شخص، حتى لو المريض اللي قدامك أنت ما تعرف إيش فيه أو ما تعرف كيف تسعفه، فالأساسيات هذه تعلمك أنت إيش تسوي. فعشان كذا إحنا نخاف من إيش؟ ليش دائما نخاف؟ لما نتورط. أنا ما أدري وش أسوي، أنا ما أدري إيش سويت، أنا فوت شيء ولا لا. بس لما تحفظ الأساسيات لازم الكل يكون حافظها. هي لها ترتيب معين مشروحة في الدورة، حتى في فيديوهات في اليوتيوب أو في حسابي في تويتر موجودة. إن نحفظها كلنا. جيت عند المريض أتأكد من إيش أول شيء، ثاني شيء، ثالث شيء. طيب إذا حصلت عطني أمثلة ولا أقطع كلامك. أنا اللي فهمت أن كثير واجهت الشيء هذا، أو كثير أشخاص يعني كانوا يخافون بعد ما تعلموا الوضع صار طبيعي. الأساسي هي انطباعها علي أنا بعد وقبل. مثلا قبل تتعامل مع أي مريض لازم تتأكد أن المكان آمن لك. ينفع أروح أسعف واحد في نص الشارع بعد شوي مسدح جنبه مدعوس. فهذا تأكد من أمان المكان لك. بعدين في حاجة تسمى الكشف الأولي. في الكشف الأولي أنت تشيك على المريض في خطوات 3 أو 4 مفصلة. مثلا تأكد على التنفس، درجة الوعي، النزيف، الأشياء هذه عشان تشوف الشخص اللي قدامك يحتاج إسعاف ولا لا. هذه في الكشف الأولي. بعد الكشف الأولي تحدد هل المريض يحتاج إسعاف ولا لا. بعدين تطلب الإسعاف. كيف تطلب الإسعاف؟ بعد الإسعاف في الطريق في أشياء لازم تسويها. في الكشف الثانوي أسئلة كثير عشان تعرف أنت إيش تقدر تتصرف معها. فالأساسيات هي مثل الخريطة، مثل الفانل هذا تحط فيه معلوماتك كلها وتمشي عليها. معليش الفانل خلينا نترجمه بالعربي لأن زعلوا علينا. خريطة. أوكي خريطة. مثل الخريطة 1 2 3. تمام. طيب لما يقول لك الشخص أنت دخلت المجال هذا وقاعد يشوفك أنت شغوف وتتكلم وتدرب، يا أخي ليش تدخل مجال ممكن يسبب لك مشاكل أو ضيقة صدر لما تفقد المرضى، لما ما تقدر تسفهم على الوجه المطلوب؟ بالنهاية حنا بشر. أتفق معك. حنا بشر قبل كل شيء. البرامج التعليمية الموجودة الآن في السعودية خصوصاً في الخدمات الطبية الطارئة وطب الطوارئ وتخرج أخصائي إسعاف من أقوى البرامج اللي موجودة على مستوى العالم.
المستوى عندنا هنا مرة رهيب، متقدم جدا. أنت تخاف أنك تفقد مريض أو ما تعرف كيف تتصرف مع مريض، الجامعة مو مخليت لك خيار. أنت ما تتخرج إلا وأنت مر على كل حاجة، مدرب على كل حاجة. من ثاني سمستر في الجامعة الكلية، ثاني ترم أنت تنزل مع الهلال الأحمر، تداوم معاهم، تشتغل معهم. بس المناظر، معليش أنا ما ودي يكون سلبي، بس المناظر اللي تشوفها يمكن بعض الناس يقولون، خاصة البنات، وأعرف بنات مسعفين من أفضل الناس ما شاء الله، بس يمكن ما يفضلون يشوفون المناظر هذه. تعتمد على الشخص. أعتقد في ناس يشوفون الدم يخافون، أنا أشوف الدم أشوفه بين طالع عشان تروح توقفه. فتعتمد على الشخص وطريقة تفكيره. يخاف. هل هي مثل معتقدات خاطئة أو تصورات سابقة أو تهويل للأمر؟ يعني الموضوع أوكي قد يكون فيه شوية ضرر أو ما حد يفضله، بس بالنهاية ترى أنت قاعد تسوي شيء إنساني، قاعد تنقذ حياة بعد الله يعني وإذنه حياة الكثير من الناس، قاعد تساهم في التحسين وفي بناء الإنسان والحياة بشكل عام. كل واحد أعلم بنفسه. طيب كيف أعرف نفسي معلش؟ أنت تحب التخصص ولا لا؟ في يقولك واحد أحب التخصص بس ما أحب المناظر ذيك. أعتقد أن محبة التخصص تقويك ضد المناظر هذه. حلو. لأنه أنت بتشوفها مرة 2 3 4 وانتهى الموضوع خلاص. بالعكس، محبتك المجال معين ترى هذه فرصة أنك أنت تحب حاجة. يعني ترى هذه موهبة ولطف من الله سبحانه، أعطانا مجالات نحبها، نقضي فيها عمر، نصنع فيها أثر. فمو عذر هذا أن الواحد يعني يستغني. كل واحد أعلم بنفسه. المناظر الشنيعة اللي أحيانا الناس يوصفونها ترى أنت ما راح تشوفها. يعني لو أشوف نفس المنظر قبل الدراسة وأشوفه الآن، النظرة تختلف، التفكير يختلف، التركيز يختلف. لو رجع فيك الزمن تدخل تخصص 100%، 100%. ليش؟ لأن أنا حاب التخصص جدا. ليش حبيته؟ مش أكثر شيء يعني يجذبك فيه أو الأدرينالين رش. أوكي. يعني ارتفاع نسبة الأدرينالين. خلينا نشرحها. لما تسجل هدف الدقيقة 90 فيفا مو بتنبسط؟ فنفس الأدرينالين اللي يطلع في جسم الإنسان. إحنا في الباراميدكس في مقولة عالمية تقول بالإنجليزي، يقول لك الجود باراميدكس live on adrenaline rush، أو الأخصائيين الإسعاف يعيشون على ارتفاع نسبة الأدرينالين. بعض الناس الحماس لهذه الدرجة ولا تبالغ بندر؟ لا صدق. لما تنزل بالإسعاف هذه السيارة تعرف إنه ثواني قيمة جدا. تعرف إنه كل فكرة في بالك أو كل خاطر يصنع أثر على حياة الشخص اللي قدامك لازم تكون موجود، أدواتك تكون جاهزة. هذا أثر عظيم، هذا أثر عظيم جدا. اللحظة ذيك لحظة ثواني تمر بطيئة جدا، جميلة جدا، إنك كنت قاعد تسوي شيء عظيم. فأنت متحمس جدا مع الشغل اللي أنت قاعد تسويه. بلس إنه مين الناس اللي يشتغلون معاك في الإسعاف؟ ترى بيئة الزملاء أخصائيين وأخصائيات الإسعاف ترى جدا ناس شغوفة، حابة المجال، تصنع أثر، إنسانيين جدا، لطفاء مع المجتمع. ناس غرباء أول مرة يشوفونهم تصنع لطفاء يعتنون فيهم. فهذه مهمة إنسانية بحتة، تصنع أثر. أنت قاعد تسوي، أنت ما رجعت تنام وترجع البيت ما سويت حاجة، لا أنت قاعد تسوي شيء عظيم. عطني موقف أو قصة ما تنساها أثرت فيك. هذه أول أيام التدريب. أول يوم بدينا دوام الساعة 8 6. كان صباح هادئ جميل من صباحات الصيف اللطيف، لين جاء بلاغ في أحد ساعات، يعني الساعة 10 كذا شيء كذا. كان البلاغ إنه فيه حالة طعن في واحدة من البيوت. أوكي. والخبر اللي وصل إنه في اعتداء في البيت شيء زي كذا. كان شغالة طعنة طفلة إلى حد الوفاة الله يرحمها. الشاهد مو هنا. لما وصلنا حنا حصلنا الولد الأخ الثاني للطفلة موجود تحت، نزل تحت من الشقة يعني شيء زي كذا. فالشرطة فوق والدفاع المدني والناس فوق. لما وصل الإسعاف ركب الولد هذا معانا، عمره صغير يعني فوق 10 سنوات. خلينا نسميه إكس من الناس. إكس من الناس هذا فيه قوة عظيمة يا رجل، شيء فيه جلد، قوة قوي جدا. ما كان يبكي، كان صابر ساكت، طالعك ما تحس إنه الطفل اللي قاعد يطالعك.
فهو لما ركب معنا الاسعاف كان شايل كذا، جاء في بالي ان الزملاء او الناس اللي برا حاطين في تيشيرت حقه في قميصه حاطين قماش ولا شاش علشان يوقفون النزيف من بطنه، لان احنا سمعنا ان في طعن. اوكي، فهو كان شايل كتله كذا. حطنا على الستريتشر او السرير اللي جوا الاسعاف، بدا الفحص. كان عددنا 3، كان معنا اخصائيين اسعاف. بدينا نشتغل. انا كمتدرب كان عندي الفرصه اكبر اني اتعامل معاه بشكل اكبر تحت الاشراف. فبديت اقص القميص، اكتشفت ان اللي كان هنا مو كتله، مو قماش، كانت امعاء. هذا الطفل الرجل اللطيف نزل من الدور المدري كم، يمشي على الدرج وشايله معاه في يده. فتح الباب للشرطه ومعاه في يده، ركب معاي الاسعاف وطالع فيني وسالني وين اختي، ومعاه كان شايلها ماسكها في يده. انا اي قوه يا رجل تكلم هنا. الحمد لله كانت الطعنات الموجوده كانت ما كان في نزيف شديد جدا. كان في طعنه في الصدر مسببه خطر تنفسي، بالعربي اسمها استرواح صدري، تنشن نيموثراكس. لين وصلنا للاسعاف. تبعت مسلسل ذا جود دكتور؟ تمام. الحلقه الاولى ما هو بيجيب كذا مزاز ويحط هنا الكلام هذا. فصار في استرواح صدري، انه الكيس اللي حول الرئتين امتلأ هواء، فاضطرينا نثقب ثقب هنا تحت احد الاضلاع عشان يتنسم. وانا قاعد اكثر شيء اثر فيني وقتها كنت اشوفه هو مطعم، فكنت اسال نفسي سؤال: هل معقول ان فيه بشر يسوي كذا؟ كان شيء غريب، كان شعور فظيع عجيب. معقوله في بشر يسوي في بشر اخر الشيء هذا؟ الحمد لله هذا الولد اللطيف على قيد الحياه. صرناه بعدها بيومين، احتفلنا لمده 3 شهور. ما شاء الله حقكم. فالحمد لله. عظيم. أنا اللي وصلني منك انكم عملكم غير روتيني، تقابلون قصص واشياء مره كثير. اتوقع انك قلت ايجابيات كثيره، اذا تبي تذكر ايجابيات زياده اذكر، بس ودي تعطيني سلبيات التخصص، ولا تقول ما في سلبيات. لا، في سلبيات. كعمل، مجالات العمل كثير، فكل جهه عمل لها سلبياتها. فاول جهه عمل هي ما قبل المستشفى في الهلال الاحمر. مثلا شفتات الهلال الاحمر شفتات، يعني مو دوام واحد. اضافه انه راح في جهد بدني كثير، راح تشتغل تحت الحر، تشتغل في البرد، ليل نهار، ممكن ما تكون النوم عندك مضروب، ممكن هذه الشفتات تاخذك من التزامات عائليه، ممكن تطيح في يد واحد تلعبون مصارعه في الشارع يا فممكن ينبرش عليك احد يعتدي عليك. فهذه البيئه صح انها فيها اكشن غير روتينيه، لكن فيها ايضا سلبيات. طيب، من الناحيه هذه كيف المستقبل الوظيفي للتخصص؟ يعتمد على الجهه وللاسف في عطاله. عطاله. ما انا قاعد اشوف فيه وظائف. ندري انا يوم قلت للاسف جاء في بالي عطاله. كويس، في اسف بس بقولها بعدين. اوكي. ما في عطاله، في ناس الجماعه متوظفين. السؤال اللي يطرح نفسه: هل الوظائف جيده ولا لا؟ ما فهمت. هل الوظائف اللي توظفوها جيده؟ يعني في وظائف مو جيده، في وظائف غير جيده. في شركات تاخذ الباراميدكس او مستوصفات خاصه، في مستشفيات اهليه كبيره تسيء استخدام الباراميدك. تعنيف وظيفي اللي قاعد يصير. ففي خيارات كثير وظيفيه كثير. دفعتي 2019 4 شهور كلنا متوظفين. القطاعات كثير في التوظيف للخدمات الطبيه الطارئه. الهلال الاحمر عندنا، لانه اساسا انت خلال دراستك يتم تصميمك للعمل فيما قبل المستشفى. 70% 80% انت تشتغل فيما قبل المستشفى في رعايه الحالات. عندك وزاره الصحه مستشفيات، عندك الجانب الاكاديمي للشخص اللي بيحب يكمل اكاديمي، عندك الطيران الجوي، انك تصير مسعف في الجو. ايش عندنا؟ عندك تكلمنا عن التعليم، ففي اكثر من مستشفيات. التدريب. واحده من السلبيات في التخصص انهم يحسبونك عتال، تاكسي، اوبر، كريم. عجيب. تدرس 5 سنوات عشان لما توصل البيت تحصل صاحبنا العزيز يقول لك جيب السرير معك. فهنا هذه لازم احنا مع الوقت راح تروح. انه في تحسن تشوفها؟ في تحسن بس يبي له وقت. خليني اوضح لك فكره الام اس او الخدمات الطبيه الطارئه. ايش هو الام اس؟ ايش هو؟ قسم الطوارئ جايك للبيت.
هذا الشخص اللي ينزل من سيارة الإسعاف مو سواق. 5 سنين 6 سنين درس كل حاجة، إنه يسوي لك كل حاجة، أو 90% من اللي راح يصير في قسم الطوارئ عندك في البيت. فهو يقدر يفحص المريض، معاه حقيبة أدوية متكاملة، معاه أجهزة متقدمة لفحص القلب، معاه كل حاجة يقدرون يسوونها لك في المستشفى. فهو تثق في رأيه أنت إذا قال لك إن هذه الحالة إسعافية تستدعي النقل أو من عدمه، أو كانت الحالة مريضة فالأهل يقولون لا نقولوه المستشفى. طيب بس يقول لك لا تلمس، ودي المستشفى. فهذا يدل إنه الوعي عندنا يبي له شوي. فهذا الأخصائي الإسعاف متمكن من مجالات كثير جدا في طب الطوارئ، إنه يجيك يغنيك إنه من الأخير قسم الطوارئ جاك البيت. وش درستوا بندر مواد أو طبيعة المواد؟ في أول سنة خلينا نقسم السنة الأولى لترمين. الترم الأول فيه مادة الAMT Emergency Medical Technician، ومادة الأناتومي التشريح وعلم التشريح والفسيولوجي. ففي الAMT هو كتاب ضخم جدا، راح تقرأ فيه كل حاجة في الطوارئ، الأساسيات. فراح تمر على كل شيء حرفيا، كل حاجة بشكل أساسي مبسط. نفس الكتاب هذا كل شابتر منه راح يطلع منه بكرة لما تمشي في الدرب مادة أكثر عمقاً مما ذكرت فيه في الكتاب. فالAMT هذا هو الأساس اللي الشخص يقرأه يفهمه صح، لأنه كل حاجة بعدها مبنية عليه. هو الأساس المبسط، بعدين احنا نزيد عمقاً ترم فترم. مادة الأناتومي والتشريح والفسيولوجي بسيطة لأنه واضحة، تدرس جسم الإنسان وكيف الأعضاء تشتغل. حلو. مادة كوميونيكيشن تعلمك الديكومنتيشن، عندنا مرة مهم. أسعفت حالة لازم يكون كل شيء مكتوب، لأنه ممكن بكرة تستخدم في المحكمة، ينادونك يقولون أنت فلان الساعة الفلانية أسعفت هذا الشخص، وريني أوراقك. حلو. إيش سويت؟ فيتم متابعتك. هذه مادة الديكومنتيشن. بعدها الترم اللي بعده نروح مع علم الأدوية فارماكولوجي، ندرس كل لعبتكم هذه بس هنا في قسم الطوارئ يعني. فندرس كل حاجة في الطوارئ في الفارماكولوجي، كل الأدوية، ايروي مانجمنت تأمين مجرى الهواء. شفت في الأفلام اللي يفتحون كذا إبرة ويحطونها هنا، ترى نعرف نسويها قاعدة هاي عليه. ندرسها في المادة هذه. تدرس الباثوفيسيولوجي أو علم الأمراض، كيف الأمراض تتكون، تفاعلها مع الأدوية. وفي الترم الثاني في الكلية الشيء اللطيف جدا أنك راح تبدأ تطبيق في الهلال الأحمر. راح تنزل مع الهلال الأحمر تشوف مرضى حقيقيين تتفاعل معاهم، وفي نفس الوقت في تدريب مستمر في الكلية. هذا في السنة الأولى. أعتقد تدريب مع المرضى جدا، إنك تشوف كيف يتم العناية فيهم. يستمر المشوار، تدخل في الميديكال إمرجنسيز، النايت مير. الميديكال إمرجنسيز مادة يبي لها شغل كثير. علم القلب، تخطيط القلب، كيف تقرأ، إيش الأدوية اللي تتعامل معاه. سبيشال كونسيدريشن أو اعتبارات خاصة، كبار السن، الحوامل، الأمراض النفسية، كل الأشياء هذه كيف راح تتعامل معها. يمشي المشوار. طوارئ الإصابات، وإيش عندنا بعد؟ طوارئ الإصابات عندنا في الترم الثاني. التدريب ماشي معك، عندك تدريب الهلال الأحمر، عندك تدريب مستشفى. يستمر المشوار يا صاحبي العزيز، ندخل على الأطفال، طوارئ الأطفال، العناية الحرجة. وفي آخر سنة يكون عندك بحث، لازم تخلص في مادة البحث، مادة إدارة كوارث. شفت انفجار بوسطن اللي صار في الأولمبياد حقهم، ما أدري السباق قبل كم سنة، كرفونا فيه في الكلية. قاعدين نتابع 3000 مرة عشان نحلل ونسوي خطة نمنع الكارثة، ونسوي خطة كيف نستجيب للكارثة مو بعد الكارثة. إن شاء الله موادكم كثير. أقول مواد كثير متنوعة، أحس يعني مو بكلها في. على بالك يخلونك في إجازاتك لحالك، يصيرونك حج وعمرة هناك يا وحش. تطوع في الحج والعمرة هناك في الإسعاف. كان أحد التجارب اللطيفة جدا. تخدم حجاج بيت الله سبحانه، حجاج بيت الله. مقدم خدمة إسعافية. الرحلة في حاجة بذكرها لما أتكلم عن الكليات بشكل عام أو الجامعات. المستوى اللي قاعدة تخرج الكليات هنا هو مستوى عالي جدا يعني. فإحنا عندنا فكرة إنه خريجين الكليات الأهلية مستوياتهم لك عليها. لا فعلا ترى مستوياتهم جدا ممتازة. الكليات أيا كانت نشوف مخرجات جدا عظيمة قاعدة تطلع على الفيلد. طيب وصلنا الحين لأسئلة الجمهور. الأسئلة كانت كثيرة فحاولنا نفلتر ونقلل منها. مستعد؟ yeah. إيش الفرق بين طبيب الطوارئ وأخصائي الطوارئ؟
يا سلام عليك. الباراميديك أو أخصائي الإسعاف وطب الطوارئ هو تخصص من بعد الثانوي تدرسه، يعني تدخل كلية، تخلص التحضيري تدخل تخصص اسمه خدمات طبية طارئة، يخرجك أخصائي خدمات طبية طارئة. حلوين؟ يا سلام عليك. استشاري أو طب الطوارئ أو استشاري الطوارئ اللي موجود في المستشفى هو برنامج ما بعد التخرج من كلية الطب. زميلنا في كلية الطب يدرس 7 سنوات، بعدين يتخرج يدخل 4 سنوات برنامج إقامة في المستشفى، يدرس يشتغل وفي نفس الوقت يدرس طب الطوارئ. بعدها يتخرج كأخصائي طب طوارئ ويكمل كاستشاري طبيب طوارئ. الفرق الآن بين طبيب الطوارئ وأخصائي الإسعاف وطب الطوارئ إن طبيب الطوارئ في المستشفى، أخصائي الإسعاف من اسمه إسعاف وين ما قبل المستشفى، أو أخصائي خدمات طبية طارئة. فالخدمات الطبية الطارئة هو تخصص على طول بعد الثانوي، بعد التحضير تدخل تخصص مع خدمات طبية طارئة يخرجك كأخصائي خدمات طبية طارئة. طبيب الطوارئ لازم يخلص طب 7 سنوات، بعدين يدرس طب طوارئ، بعدين يصير طبيب طوارئ. سؤال: هل أخصائي الإسعاف اللي ما قبل المستشفى الخدمات الطبية الطارئة يقدر يصير طبيب طوارئ كذا؟ لا، لازم يرجع مرة ثانية مثل عبد العزيز ما شاء الله تبارك الله، درس تخصص، بعدين يرجع يدرس كلية الطب من جديد، بعدين ياخذ برنامج الإقامة في طب الطوارئ. فهذا بكالوريوس منفصل عن كلية الطب. كيف كان أول شعور لك في أول حالة قابلتها؟ أول شعور كنت مستغرب ليش المسعف اللي معي مشغل شيلات. ليش مشغل شيلات؟ أطالع فيه مشغل شيلة ويطالع فيه، شافني متوتر فشغل شيلة المهنا قاعد يغني معها. هو أحد الزملاء اسمح لي ألقي عليه التحية، الزميل عبد الله بادي الله يذكره الخير. ركبت معاه أول شفت فكنت أنا فعلا متوتر كثير، فشغل شيلة وقاعد يطالع فيني ويحاول يفرفش عني. فكان أول سؤال جاء في بالي وأنا طالع فيه أقول كيف هذا شغل شيلة؟ إحنا رايحين بلاغ إسعافي حالة انقلاب حادث وهذا مبسوط قاعد يضحك ويسولف، شلون؟ لكن بعد مع العمل مع الزملاء هناك والعاملين في الهلال الأحمر جدا عظماء وداعمين، إنه يحاولون يصنعون بيئة لطيفة لهم حتى يتنفسون فيها. أذكر البلاغ ذاك كان في شخص منقلب من سيارة من حادث، فلما نقلناه في الإسعاف مسك يدي وقال عاملني مثل أخوك. زعلتني الكلمة شوي، أنت أخوي فعلا، أنت ما تحتاج إنك تقول لي كذا، أنت أخوي. كان عنده كسر في الفخذ، فعملنا له الجبائر اللازمة ونقلناه لأقرب مستشفى. ما أنسى لأنه كان أول مريض ألمسه. ممتاز. كيف واجهتوا مشاعر الخوف والتوتر؟ تدريب اللي مرينا فيه، ثاني شيء المرة الأولى الثانية الثالثة مع التكرار أو الشفتات المتكررة اللي التدريب اللي كنا ناخذ في الهلال الأحمر. يعني مقارنة أول شفت مع آخر شفت فرق. يعني في أول شفت كنا نخاف من كل حاجة، مجرد يجي بلاغ الواحد معدل نبضات قلبك يوصل 5000 في الدقيقة، يخوف الوضع. بس مع الوقت تتعود عليه. ليش؟ لأن المسؤولية هنا عظيمة جدا. يعني المريض حاط روح بين يدينك. هل المهنة أثرت على جسدكم أو نفسيتكم؟ ولله الحمد ما في تأثير، بالعكس صار فيه غزوات كثيرة على المطعم البخاري. حبيبي. التأثير في ناس ما يتحملونه. أوكي، الناس التأثير يعتمد على الشخص وكيف يتعامل معه. في دراستنا كان في مادة في أول ترم اسمها well-being أو wellness أو fitness، فكنا ناخذ فيها كيفية التعامل مع الضغوط النفسية، كيف تحافظ على دايت معين، على تمارين، كيف تتعامل مع الضغوط النفسية، كيف تسوي برنامجك الغذائي، كيف تلاحظ على زميلك إذا حسيت إنه مضغوط نفسيا. فكل هذه الكل يمشي كتيم كفريق، يعني دائما معاك زملاء، فالوضع بإذن الله إنه تمام إن شاء الله. طيب بندر، وصلنا للفقرة الغير مفضلة عندي، فقرة الختام. وش ودك تقول للي يشوفونك ودهم وما ودهم يدخلون التخصص؟ إذا أنت حاب التخصص عاد طالع في الكاميرا. إيه، خذ راحتك حبيبي. إذا أنت حاب التخصص ادخله، نقطة على السطر فقط، مو علشان فلان قال لك ولا عشان قالوا لك أوه ترى تخصص جديد، ترى بدل الندرة ولا شيء، وبيروح بعد كم سنة. وبلس إنه في ناس عدد كبير قاعد يجي. إذا أنت حاب المجال روح معاه فقط إذا أنت حابه. إذا حد مجبرك عليه
حاول انك تعطيه بلوك، شيء زي كذا. الله يعطيك ألف ألف عافية. أنا سعيد صراحة، الوقت مر بسرعة. حبيبي. على روحك الحلوة، على كلماتك، على المحتوى اللي إن شاء الله يكون يستحق وقت المشاهدين. واستمر، أنا متابع لك بشكل جيد ومبسوط باللي قاعد تقدمه، ومنها الأعلى يا رب. الله يسعدك يا سيدي العزيز، شكرا لك وللزملاء والزميلات هنا. يعطيكم العافية وكونوا بخير. شكرا جزيلا.